الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأصدقاء الأعزة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحن أطفال اليوم ورجال المستقبل، يجب علينا أن نتعلم العلم ونحترم المعلمين ونطيع الوالدين. الإسلام يعلمنا الصدق والأمانة وينهانا عن الكذب والسوء، فلنكن أطفالا صالحين ونساعد غيرنا ونحب الخير للجميع. وفي النهاية نسأل الله أن يوفقنا لما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.